وشر كل من يناوئهم، لأنهم استسلموا لله، كانوا عبيدا لله، فالله عز وجل حماهم بكنفه. أما أولئك الناس يعني في الآخرة أو عند خروج روحهم، فالله عز وجل يبشرهم بهذه البشرى: يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي، فادخلي في عبادي. هؤلاء الناس الذين كانوا عاشوا حياتهم عبيدا لله، لم يكونوا عبيدا للهوى، لم يكونوا عبيدا للشهوة، لم يكونوا عبيدا للمال، لم يكونوا عبيدا للمنصب، كما نرى أولئك الناس الذين يقتلون الناس في ليبيا وفي سوريا وفي اليمن وفي غيرها. هؤلاء لم يكونوا عبيدا لله، إنهم عبيد، إنهم يعبدون الكرسي، يعبدون المنصب، يعبدون الجاه، يعبدون المال، ولذلك يقتلون النساء، يقتلون الأطفال، يقتلون الشيوخ بدون رحمة، من أجل أن يبقى هذا الإنسان حاكما، من أن يبقى على هذا الكرسي، فهو يعبد الكرسي لا يعبد الله. قد يسجد لله بجبهته لكن قلبه ساجد للكرسي. ولذلك كان معنى السجود في اللغة هو الخضوع، والسجود واقترب، حينما تسجد لله عز وجل تكون قريبا من الله. ألم يقول الرسول صلى الله عليه وسلم حبيب القلوب: أقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد. أقرب ما يكون العبد، لذلك الخضوع حينما تضع أغلى ما عندك لله عز وجل. لكن لا ينبغي لك أن تضع أغلى ما عندك جبهتك وقلبك بعيد عن الله. لذلك يقول ابن القيم رحمه الله، يقول: هناك من سجدت قلوبهم لله عز وجل فهي لا ترفع رأسها إلا يوم القيامة في ظل عرش الرحمن يوم لا ظل إلا ظله. هناك قلوب ساجدة لله، وهي تعيش ساجدة لله، هي تمشي وتأكل وتشرب، هي تعمل وتتاجر، لكنها ساجدة لله. لم تسجد لله في هذه الأوقات في 5 صلوات، إنها ساجد، هذه القلوب ساجدة لله، لن ترفع من هذا السجود إلا تحت ظل عرش الرحمن يوم لا ظل إلا ظله، تبقى ساجدة لله عز وجل. فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. لذلك لم يكن عابثا أيها المؤمنون أن الله عز وجل نوع أو قسم في خطاب هذا الإنسان إلى 3 أنواع: خاطبه بالإنسان، وخاطبه بابن آدم، وخاطبه بالعبد. خاطبه بالإنسان لجبلته وطبيعته الإنسانية، ولذلك هذا الخطاب للإنسان قد يكون للكافر وللمسلم ولغير المسلم يسمى إنسان. الله عز وجل خاطبه بجبلته وطبيعته التي خلق فيها، وكذلك أيضا خاطبه بالصنف الثاني إلى أصله وإلى نسبته لأبيه آدم: يا بني آدم. إذن فالخطاب بصفته الإنسانية هو لجبلته وطبيعته. ولذلك بين في معرض هذا أن الإنسان ظلوم، إن الإنسان لربه لظلوم. يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. وبين أن هذا الإنسان، يعني مجرد هذا الإنسان أو استغراق هذا الإنسان هو في الخسران.
والعصر إن الإنسان لفي خسر. الاستثناء إلا الذين علموا وعرفوا معنى العبودية، هؤلاء الذين استثناهم الله عز وجل بأداة الاستثناء هم الذين بين الله عز وجل بأنهم مستثنون من الخسران. أما الإنسان بصفته إنسان إذا لم يدخل في قيمة العبودية وفي العبودية فهو من الخسران. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر، هؤلاء الذين استثناهم الله عز وجل من الخسران. نفعني الله وإياكم بالقرآن المبين وبأحاديث سيد الأولين والآخرين، وغفر لي ولكم ولجميع المسلمين آمين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعين به وهو حسبنا ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا محمد وعلى آله وصحابته والتابعين. إذن هناك الخطاب للإنسان بصفته إنسان لجبلته وطبيعته، معنى أنه إذا لم يدخل في العبودية فإن طبيعته وجبلته تقوده إلى الخسران، تطغى عليه هذه الطبيعة وتطغى عليه هذه الإنسان أو هذا الإنسان، تطغى عليه طبيعته كما قال الله عز وجل: إن عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. حملها الإنسان بطبيعته وطينته فغلبته طبيعته، فكان داخلا في الخسران وداخلا في الظلم وداخلا في النفاق، لأنه استسلم لطبيعته. كذلك أيضا خاطبه بابن آدم نسبة لأبيه آدم، وهذا أيضا لها مشاركة بينها وبين الإنسان، كما قال الله عز وجل: أنا معهد إليكم يا بني آدم أن لا تعبدوا الشيطان. أنا معهد إليكم يا بني آدم، لأن الناس كلهم من آدم، الكافر والمسلم والمنافق كلهم من آدم، وليس انتسابك لآدم يكون سبيلا لبعدك عن النار. قد تكون من ابن آدم لكن قد تكون في وسط النار إذا عبدت الهوى. ولذلك يا بني آدم أنا معهد لكم يا بني آدم أن لا تعبدوا الشيطان. يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما. يا بني آدم خذوا زينتكم. إذن هذه النسبة، نسبة الإنسان للإنسان، أو خطابه أيضا بهذه بابن آدم، ليس تشريفا له ولا تكريم، لكن التشريف هو حينما خاطبه باسم العبودية، حينما خاطبه بعبدي أو يا عبادي، أصبح هذا الإنسان داخلا تحت كنف الله، كما قال الله عز وجل وهو يبين صفات هؤلاء العباد بأن الله عز وجل استخلصهم له سبحانه وتعالى فأصبحوا له. لا يقدر الشيطان أن يصل إليهم. هذا الشيطان الذي سلط على الناس لا يقدر أبدا أن يصل إليهم، لأن صلتهم بالله قوية. فالله عز وجل قال: إن عبادي ليس لك عليهم سلطان. إن عبادي ليس لك عليهم سلطان. هنا قال أحد العلماء: